السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ معكم بيدوكس، مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال ماينكرافت. في هذه الحلقة هذه غنمشيو لل Nether باش نجيبو ال glowstone، حيت انا خدام دابا في واحد ال slime farm. كنت مشيت لل Nether، جبت هاد الحوايج هادو كما كتشوفوا، دخلت لواحد ال Nether fortress، جبت 5 ديال ال diamant، جبت 3 ديال ال saddle، جبت هاد الدروع كاملين ديال ال horse. المهم شي حاجة اللي واعرة بزاف، وجبنا حتى الريوس ديال ال wither skeleton كما كتشوفوا، واحد لابسو واحد حاطو هنايا. normalement خاصني نحطو في ال ender chest حيت يمشيو ليا، هادو صعاب بزاف باش تلقاهم او باش يدروبيه ليك skeleton wither، صعيبة بزاف. فدابا غنمشيو سميتو لل Nether، ولكن خاصنا واحد الحاجة، خاصنا واحد جوج ديال les potions اللي كنت حطيتهم في هذا الصندوق هذا. غنهزو معنا جوج ديال les potions من هادو اللي هما fire resistance، وغنهزو معنا هادو ديال healing. غنطلقوا واقيلا، تسناو خاصني les flèches، ما عنديش. غنهزو معنا هاد stack هذا و 22، يلا هادو غيكونوا كافيين. فغنطلقوا نمشيو لل Nether. وصلنا لل Nether. okay الدراري، غنديروا الانتقام ديالنا. عقلتو في واحد الحلقة كنت مشيت ليها لل Nether ومت فيها، ففي هاد الحلقة هادي شفتو هذاك ال wither skeleton كلا واحد الضربة، استناو نطيحوه. okay فكنا جينا واحد المرة لل Nether، وقع لي متنا فيه. فهاد المرة هادي غنحاول ننتقم من ال blaze وننتقم من كاع هاد les mobs هادو. استناو اولا ننتقموا من ال blaze، نحاولوا نقيسوه مع احتمال هاد النار. دابا غنحاولوا مع داك ال ghast نحاولوا نقيسوه، نشوفوا واش غنقيسوه. واو، الضربة الاولى خطير خطير خطيرة هادي، يا سلام. okay فينا هي ال Nether fortress اللي جبت منها كاع هذوك الحوايج اللي وريت لكم؟ ديك ال Nether fortress كاينه لهيه، غنمشيو ليها. وقبل كل شيء بغيت نجمع شوية ديال ال glowstone، ومن بعد غنمشيو لهذيك ال Nether fortress. Okay فنطلع لهيه نجيب شوية ديال ال glowstone، غنهزو شوية ديال ال nether brick او عفوا ال netherrack، حيت غنستعملوه باش نطلعوا به الفوق باش نهزو سميتو ال glowstone. ف يعني المهم خاصنا نجمعوا شوية ديال ال netherrack. هذا سميتو ال netherrack، واللي غيقول شي حاجة مخالفة غادي نعاقبوه. هذا سميتو ال netherrack. Okay نهزو شوية ديال ال netherrack، مزيان والله تن. Okay ال netherrack نطلعوا. Okay كما كتشوفوا وصلنا الفوق. دابا غندير واحد الحاجة باش ما يطيحش ليا ال glowstone، فنديرو واحد باش ما يطيحش داكشي اللي غينجبدوه من السقف ديال ال Nether. Okay ناخدو شوية ديال ال glowstone، حيت غنحتاجوه كما قلت في الاول. في المهم ما غنحتاجوش غير في slime farm، وانما غنحتاجوه حتى في التزيين وبزاف د الحوايج. Okay الدراري، فهزينا ال glowstone كما شفتوا، ما سجلتهاش كاملة ولكن المهم هزينا ال glowstone كما كتشوفوا. عندنا stack و 12 حبه ديال هاد ال glowstone. دابا غنهبطوا لتحت، نقزو هنايا ونقتلو هاد ال wither skeleton. اجي لهنا، اجي، ما طيحش اصاحبي، ما طيحش، ما تكونش غبي صاحبي، ما تكونش بليد. جوج ديال ال blaze نقتلوهم، واحد ها واحد ها وحده، بقات واحد الضربة، بقات واحد الضربة، بغيت نخويها في شي واحد. فينك؟ هاك مات ولا باقي؟ مكيموتش مكيموتش. استناو ناخدو هادو. طاحوا لي بزاف ديال ال glowstone في هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا، غنهزوهم. Okay نهزوهم نهزوهم. جوج ديال ال blaze، واحد ليه واحد هداه. او ما قسناش ما قسناش، هاك مات. الدراري واحد الحاجة كنت باغي نوريها لكم. عقلتوا في الحلقة اللي فاتت كنت كنشرح لكم corrupt chunks، وقع واحد المشكل عاوتاني من بعد ما يعني عدلت وقديت المشكل ديال corrupt chunks. كما كتشوفوا ال Nether fortress وقع عليها واحد المشكل، هو انه تهرسات. شوفوا شنو وقع. يعني هنا وقع لي عاوتاني نفس المشكل في هذه البلاصة كما كتشوفوا هنايا. درت واحد الجسر دابا مؤقت باش نقدر ندوز دغيا ال spawner ديال ال blaze، حيت تهرست لينا واحد البلاصة ديال ال Nether Fortress او واحد الجزء ديال ال Nether Fortress. دابا غندخلو لل spawner ديال ال blaze، نقتلو شوية ديال ال blaze، نجمعو شوية ديال سميتو ال blaze rod. ها سبونيتو، خاصنا نقتلوهم. ها واحد مات. استناو، ها جوج ماتو، بقاو لينا جوج. يلاه، ها واحد هنايا، نصيفطوه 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 طوه. هذا نقتلوه بال bow، هذا نقتلوه بال bow. ما طيرش اصاحبي، هبط، كون راجل. okay، دابا غنمشيو لل Nether Fortress اللي هي فينا هي، ما بقيتش عاقل بزاف، واقيلا لهيه. فغنمشيو ليها وغنمشيو نديرو فيها واحد المغامرة عاوتاني. لذلك let's go، let's go. الا طحنا منها غنموتو ولا ما غنموتوش؟ غنموتو بلاش. نقزو منها، اذا نقزو منها. okay، انتحار. سير نيشان، سير نيشان، سير نيشان، سير نيشان. هذاك ال pigman نجبدوه ولا ما نجبدوهش؟ لا، ما نجبدوهش. سير، يلا، خليه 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 tranquille، خليه tranquille، ما نجبدوهش، خليوه عنده وليداتو مسكينه وخدام عليهم. اذا نطلعوا منا. okay، سير نيشان. راه كنت وجدت الطريق، الطريق راها واجدة، خاصنا غنمشيو نقطعو. هذيك ال Nether Fortress واقيلا ما اكتشفتهاش كامله، حيت باقي شي بلايص ما شفتهمش. فداك الشيء اللي غنحاولوا نديرو في هذه الحلقة هذه، غنحاولوا نكتشفوا. كنشوف ليه ال glowstone، بغيت نمشي ليه ولكن عكست. فغنمشيو direct ان شاء الله لل Nether Fortress باش نمشيو نقتلو wither skeletons. وحده من الهوايات ديالي هي نقتل بزاف ديال ال wither skeletons. يعني كنحماق على هذا الشيء في ماينكرافت والله. خصوصا مؤخرا وليت يعني كنقتل واحد العدد كبير ديال ال wither skeleton. هو واحد ال blaze تسبون علينا هنا في هذه البلاصة هذه، في هذه المنطقه. هذه المنطقة محظوره، هذه ممنوع تسبون فيها شي blaze. هذا يبان فيها blaze مات، مشى فيها. فنقربوا ليه، كاينين ثلاثة وقيله ديال ال blaze خاصنا نصفيوهم. فنمشيو ليهم ان شاء الله. سير، ها هو واحد مشى، ها هو واحد، ها هو بغى يجي لعندي هاد wither skeleton. مرحبا مرحبا، اجي لهنا. يدروبي لينا راس؟ لا، ما دروباش لينا راس. Dommage، dommage. هادو غنقتلوهم بالسيف، هادو غنقتلوهم بالسيف. ها واحد، حيت باش يدروبيو بزاف ديال سميتو ديال blaze rod. Okay، غنلوح هادي. Okay، مزيان، نعاودو لهادي. سير، ودابا غناكل، ودابا غناكل. شكون غيقول لا؟ شكون غيقول لا؟ Okay، المهم غناكل. غنمشيو نطلعو لهادو عاوتاني نقتلوهم. كما كتشوفوا عندنا spawner ديال ال blaze عاوتاني، هذا جديد، هذا من غير spawner اللي شفناه في الاول، هذا spawner جديد. نقتلو هذا. Okay، مات، bye bye. سناو نحاولو نمشيو هنا حيت طاحت ليا شي حاجة هنايا. XP، XP، ما نفرطوش في ال XP. نفرطو في ال XP؟ لا، ما نفرطوش في ال XP. فسناو، فين نمشيو؟ نيشان منا، نشوفو هاد البلاصة هادي، واقيلا ما شتهاش، فكنتمنى تكون بلاصة جديده. فنطلعو نشوفو واش كاين فوق. ما كاين والو، ما كاين والو. او الا تحت الدراري دابا اش غيوقع؟ اش غيوقع كاع؟ اش غيوقع؟ انا غنطيح. Non non، كنضحك، سير. فعندنا هنايا ملتقى طرق او مفترق طرق. نمشيو نيشان جهة اللافا. انا ما كنخافش، كنخاف غير من الله، انا ما كنخاف حتى واحد هنا. نمشيو نيشان، نمشيو نيشان، سير. شنو عندنا؟ صنادق. وقيلا كنظن انني ما هزيتش هاد الصندوق هذا، نشوفو شو فيه. هزيتو. قال لك ما هزوش. يا شوفوا هذا خاوي. واو، هزيتهم كاملين، كريسيتهم كاملين. شوفوا هذا ما فيه والو، واخا فيه واحد السيف ديال ال gold ناخذوه. كنت سديت هاد البلاصة هادي، باقي عاقل عليها. Chestplate ناخدو هذا. دابا كناخد داكشي اللي كنت خليته في الصندوق. اللي عندنا جوج ديال pigman ظريفين زوينين، يعني كيحداو ال Nether Fortress ديالهم باش ما يشفرهمش شي واحد بحالي. يعني كما كتشوف، واو، هاد الصندوق ما شفتوش. ثلاثة ديال ال diamond، واحد ديال ال gold، جوج ديال السيوف. Nice، مزيان. لاحظوا معايا الدراري هاد المنظر الجذاب، شوفوا معايا. واو واو على منظر كي داير، واو، جميل جدا. غنمشيو نطلعو الفوق، شوفوا المنظر ديال البحيرة هادي ديال اللافا، سعدات اللي غيعوم فيها. لا كنضحك معاكم الدراري، ما سعداتش اللي غيعوم فيها، غير كنضحك. ف استناو نقادو واحد الطريق. كنسمع الصوت ديال ال magma cube، عرفت فين هو، ولكن سمعت الصوت ديالو، سمعت الصوت ديال magma cube. فين هو magma cube؟ المهم ما عليناش. واحد ال blaze كيسلم عليكم الدراري، هاد ال blaze صافي مات، صافي. skeleton كدير هنايا؟ كدير هنايا؟ كدير هنايا؟ ما ضربش. ومازال كنسمع ال magma cube، مازال كنسمعو والله الا كنسمعو. حفرو هنايا، شوفوا ديروا واحد الطريق، طريق. okay مازال كنسمع ال magma cube، مازال كنسمعو. ها هو، hello، السلام عليكم، لاباس بخير. نقتلوه او ما عطى لينا والو. wow عطى لينا والو. ها هو واحد عاوتاني، نشوفوا هذا واش غيعطي لينا ال magma cream. يلاه زيد، كتموتش كتقاداش. okay ها هو عطى لينا جوج ثلاثة. ودا شكون قتلني؟ respawn. okay الدراري رجعنا بعد ما قتلنا هذا، هاد خونا هذا الظريف هذا. خلينا صاحبي نمشي نجيب نهز غير حوايج. عافاك الله يحفظك، اكثر خيرك. نمشي غنجيب داكشي ديالي وصافي. الحمد لله ملي قتلني هاد سميتو ال wither skeleton وما قتلنيش ال magma cube. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ونشكروه. حيدو من الطريق نتوما صاحبي، حيدو الحشرات يتحيدو من الطريق. okay ناخدو هادشي كامل مزيان وغنمشيو لهاد القند هذا غير بشوية، غير بشوية علينا. نلبسو chestplate، نلبسو الراس ديالنا الجميل. حيد من الطريق نتايا واخا. او wow مشى ليا الدرع تهرس. okay ف normal، حيت اصلا هو درع ديال ال gold فكيتهرس دغيا. ما كيتحرقوش normal، عندكم العافية نتوما. okay الدراري عندنا هنايا blaze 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 و ghast، blaze و ghast. نبداو بال blaze. حيد انت من الطريق عافاك، حيد من الطريق، الا قصتك عاوتاني نقفرها عاوتاني. حيد. okay شكرا شكرا، سمعتي الكلام. ندوزوها ليه من هاد القند هذا. قصتو؟ no قصتوش. خصني نطلعها واحد شوية، نهبطها واحد شوية. لا صعيبة هادي، صعيبة بزاف. المهم ما عليناش، ما نقدرش هاد الدراري نخلي هاد ال blaze عايش، ما نقدرش، خاصني نقتلو. ها هو مات، ها مات. قلت لك المصير ديالك غيكون الموت، يعني غيكون الموت. عطى لينا سميتو الدمعة ديالو، الدمعة ها هي الدمعة. okay دابا او glowstone مزيان، لقينا ال glowstone. ها نهزو هادو. okay الدراري فدابا غنمشيو، دابا غنطيحو، ماشي غنمشيو. دابا غنطلعو الفوق، نطلعو الفوق. نستناو نحيدو، عرفت بالي. نحيدو هذا، نطلعو الفوق الا قدرنا نطلعو. هيا سير. okay فالدراري اللي كنت باغي نقولو هو نرجعو لل Nether Fortress القديمة، نرجعو لل spawn ديالنا القديم. فنشوف دابا les coordonnées باش نرجعو. عندنا شوية ديال المشاكل الدراري في هاد البلاصة هادي، شوية ديال المشاكل ماشي بزاف، شوية وصافي. هو واحد المشكل خاصنا نحلوه، قتلناه، عطاني شي حاجة، شي راس، شي حاجة، لا والو، ما عطالينا والو. okay ما عندناش الزهر في هاد l'épisode هادي. راس واحد ديال ال skeleton ما خرج. hello wow، 3 ديال ستاكات و20 ديال ال glowstone مزيانه، pas mal. نستناو هادو غادي يتسبونا. وبغيت نهز معايا شوية ديال ال blaze rod، جينا نهزو معنا شوية ديال ال blaze rod. okay حان الوقت نجمعو شوية ديال ال blaze rod. هو واحد. قتلوني هادوك ولادين الحرام ديال ال blaze. فدابا غنحاول نمشي نرجع الحوايج ديالي، مشى لي كلشي، ولكن ما تخافوش ما تخافوش، غنرجع داكشي. الحاجة اللي خايف منها انا هي يطلقوا على هذوك الحوايج ويمشيو، فهمتوا؟ ال XP zéro. الحوايج مشاو، شنو وقع؟ مت. exactement الدراري، مت. ودابا غنمشي نحاول نرجع باش نجيب داكشي اللي مشى ليا. قتلوني ال blaze في spawner ديال ال blaze، والمهم ضروري خاصني ننتقم منهم. دابا غنمشيو لل spawner ديال blaze، كنت غنموت عاوتاني. المهم خاصني ناكلو هادو ونمشيو. واو استناو، ها كنضحك معاكم. ها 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 دابا خاصني نمشي بالزربه باش نهز. عندي السيف ما تخافوش، عندي السيف. كي انتقمت قتلتهم. دابا خاصني نلبس سميتو، شنو غنلبس؟ نلبس ما نلبس والو، ما عندي والو، عندي غير هادو. okay غندير ليهم هكا باش ميبقاش يهزو ليا بزاف. هكا مزيان. نلوحو هاد ال flint، نلوحو هادو، نقتلو هادو الا قدرنا نقتلوهم بطبيعة الحال. okay غنمشي واحد الدقيقة لهاد الجنب هذا باش نوجد راسي مزيان. ناخد fire resistance. okay شربوها. ودابا نوجد هذا هنا، نحطو هاد السيف هنايا. شنو عاوتاني؟ السيف هنا قلت، وهذا هنايا، وغنمشيو ننتقمو من ال blaze. okay فهيا بينا، اش اللي هنا نجي يا ها. مزيان قتلنا جوج. غناكل، نستناوهم يتسبوناو بطبيعة الحال. دابا ما كيقروش فيا دوك الضربات ديالهم العوجين. okay لقيت واحد ال blaze كيتسارع هنايا في ال couloir، غنقتلو. جوج واقيلا، جوج ولا واحد؟ جوج. ها واحد مات، استنى، ها واحد مات وها واحد مات. فا استنى نجي لهنا. دوز فيا واحد الضربة، قتلناه. okay عاوتاني هذا نحاولو نقتلوه. واحد وجوج وثلاثة، ثلاثة ضربات يموت. okay مزيان. okay واحد الحاجة اللي غلطت فيها هي ما جبتش معايا la potion ديال القوة. معليش واخا هكاك معليش. عليها مت بزاف د المرات. هذا يقدر يقتلك دغيا، هذا ناكلو شوية، هذا يقدر يقتلك بسرعة. اجي لهنا، نقدروا ندخلوه هنايا. واو الا طاح عليك هذا غتموت في بلاصة. ندخل هنايا. واو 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 الدراري، صعيب باش نخرج من هاد البلاصة هادي، حيت هاد البلاصة هادي حاليا محاطة بجميع انواع الحيوانات المفترسة والغير مفترسة. كما كتشوفوا عندنا ال magma cube، دابا عاد قتلت واحد ال wither skeleton، وعندنا ال pigman، وعندنا سميتو عاوتاني عندنا ال blaze هو كيشير. شكرا. هذه التحية ديالو الخاصة ديال ال blaze. فاذا غنجري دغيا نشوف نحاول نخرج. okay الا نعلقو حيت بقى لينا ما يدار في هاد البلاصة هادي، بقى لينا ما يدار، بقى لينا صافي. خلوني نخرج، خلوني نخرج عفاكم. غينتقموا واقيلا، هما اللي غينتقموا ماشي انا اللي غننتقم. استناو نقتلو هذا، نحيدو من الطريق، نحيو باباه برا. okay اح اح وبركة. هاك خذ هذه الضربة. okay okay هذه هي الفرصة الدراري، هذه هي الفرصة باش نخرجوا، هذه هي الفرصة. مقصدوش. هاك خذ هذه، خذ هذه من النمر المقنع، هذه الضربة القاضية. okay تخلصنا منهم، سالينا معهم. ودابا غنرجعو للدار. سير طلع كا نمشيو نيشان. دابا خفت غير يخرج معايا شي ghast يطيحني من هاد البلاصة هادي. شوفوا ليه، ها طلقة blaze، انها طلقة blaze. نحاولوا نقيسوها. هاد الطلقة هادي لا تخرج عليا. okay صافي قستها. فالمهم دابا غنرجع للدار. Okay فنتبعو هاد الطريق هادي نيشان باش تدينا للدار، ونتساراو شوية في ال Nether، نشوفو المناظر، نشوفو ال pigman، والمهم نكتشفوا هاد البلاصة هادي. غنكملوا الدراري هاد الرحلة هادي المزيانه بزاف بواحد الحاجة اللي كنت باغي نديرها من الصباح، ولكن كنت كنشد راسي ما بغيتش نديرها، هي نتعداو على واحد ال pigman. نتعداو عليه. Hey pigman قتلناه. Okay ودابا غنمشيو نهربو حيت غيتجمعوا علينا كاع ال pigmans وتكون عندنا مشاكل كتار بزاف. ولهي كنسمع ال blaze تبونا في ال Nether Fortress. هو واحد ليه واحد ليه، فمشاكل مشاكل. Okay نحاولوا نقطعو هكا مزيان، نديرو هكا وهكا صافي. دابا نقدروا نطلعوا بكل سهولة. اذا المهم الدراري فهذه هي الحلقة ديال هذا النهار. غادي نوري لكم، استناو ما نسيتش غنوري لكم spawner ديال سلايم او slime farm. What the fuck، خليونا نطلعوا صاحبي، خليونا نساليو الحلقة. المهم غنوري لكم فين وصلت في يعني في slime farm، وغنتلاقاو دابا في slime farm. ها okay جات لكم. دابا حنا ماشي في slime farm وانما في spawner ديال الزومبي، حيت جيت هنا باش نهز سميتو ال glowstone. كما كتشوفوا هزيت كاع ال glowstone جبتو معايا حيت غنحتاجوه في slime farm كما سبق ليا قلت. فغنحطو شي حوايج اللي ما غنحتاجوهمش، مثلا انا كنحط تخربيق بحال netherrack، nether brick، داكشي كامل. غنحطو عاوتاني هنايا شنو غنحطو، نحطو ال blaze rod و واحد chestplate نحطوه نلبسوه احسن. نهزو واحد السروال، نهزو واحد ال boot. Oui كنت باغي نوري لكم هاد ال boot، شوفوا اش فيه، شوفوا شنو لقيت فيه. لقيت فيه protection 3، feather falling 4، unbreaking 3، يعني واحد ال enchantment اللي مزيانين. Okay الدراري كما كتشوفوا حنا في slime farm هاد المرة. فكما كتلاحظوا راه يعني قربت نساليها تقريبا، مابقاش ليا بزاف. الخدمة الكبيرة درتها، مازال خاصني نحفر بزاف. كما كتشوفوا كاع هادشي استخرجته من هاد الحفرة هادي. فغنحط هاد ال glowstone اللي جبناه نحطوه هنا باش في الحلقات الجايين ان شاء الله غنكملوا slime farm، وغنوري لكم كيفاش كتخدم وداكشي كامل. نهبطوا لتحت. هذه كانت الحلقة ديال هاد اليوم، كنتمنى تكون عجبت لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقة الجاية معكم Wither Skeleton ميدوكس. Bye.